تفضل السيد الرئيس. اليوم الحمد لله راه اول سهره ديال الملحونيات 2024، هذا c'est la 12e édition. الحمد لله ان الامور وحتى المستوى ديال المشاركة فهو مستوى اللي جيد جيد، وحتى الموسيقيين اللي غادي يجيو او الاهتمام اللي معطي الملحونيات في المستوى الكبير. مدينة أزمور تتشرف باش تستقبل كل سنة الملحونيات، وضروري أننا نشكروا الناس اللي تيسهروا على هاد المحطة المهمة في المغرب ديال الملحون. وميمكنليش نذكر كل شيء، ولكن غنذكر السيد العامل اللي تيقوم بواحد العمل كبير، الجمعية الاقليمية ايضا اللي هي اللي تتنظم هذا المهرجان وتتسهر عليه السنة كلها. Bien sûr خصنا نتكلموا على l'OCP لانه ممول اساسي ديال هذا المهرجان، ولا السلطات المحلية ولا الاقليمية اللي تتسهر على نجاح هذه المحطه. وكيف قلت كل سنه المستوى تيزيد يكبر، ونتمنى ان الامور تدوز في احسن الظروف حتى يكمل هذا المهرجان. شكرا سيد الرئيس.